في 2014 نهار اللي عاود تلايمو les supporters كدا، كانت النية، كانت كلش. 2014 نهار اللي طلعنا هذاك العام، طلعنا في 2015، عقبنا هذاك العام بليده صرفت قريب 35 مليار وهبطت. كانوا عندنا parmi les meilleurs joueurs، ما خسرناش برا، خسرنا deux matchs ولا خسرنا في تاجنات، خسرنا في الحراش، خسرنا quatre matchs. في les quatre matchs انا لعبت deux matchs هذوك برا، انا خسرت deux matchs برك في هذاك العام، خسرت deux matchs برا، ماتشين في السياسي، في مولوديا، في الموب، JSK في سطيف. ما خسرناش، كانت عندنا meilleure équipe، عيفاوي في l'axe، وكان بدران، وكان ماروسي، وكان هريات، وكان بن عمارة à droite. كانت عندنا équipe، هشام شريف، كانت عندنا équipe، حمزة والناس كانت عندنا équipe ماشي هابطه. ثم كان الصراعات زعما شغل هي سبابها كاع les supporters اللي انقسموا، هذه هي. كانوا comité supporters مع comité supporters، هذيك خلطتها دخلوها l'équipe. L'équipe راك تعرف football، غير تخرج للشارع خلاص، مع اللي جا الفيسبوك هذا و les pages وكذا، ثم صحبوها l'USMB. ولاو تعرف ولاو التهمات هذوما، لا لا بعنا الماتش، لا لا كذا. حنا خسرنا بالثورة، ماركاو les buts في ال 95، ماركاو les buts في ال 95، قال لك باع الماتش. نبيع الماتش في 95، première mi-temps نفريها، لا خلوها حتى 95. والله كنت جات but la faute تاعي معليش، ودرت gros match وخرجت بحمراء. الله غالب، راك تعرف على بالك واش يقيسوا، لازم واحد يقيسوا لك واحد. ودرت parmi les meilleurs تاعي هذاك العام والله. Surtout اسمع، تقيسوا واحد وليد ال club، تسمى يسيبورتي ال club. ال club. إيه، هذه هي اللي تقيسك. وشكون يقيسك؟ يقيسوك اللي قراب ليك واللي صحابك وكذا والاخر. وحنا مشاكل كبار هذاك النهار، رحنا par avion، رحنا لوهران، وهران رحنا لبشار، l'équipement تاعنا ما لحقتش، صراو مشاكل كبار. Billet شو النية تاع الاداره، داروا لنا billet aller sans retour، معناتها ال retour ولي وحدك دبر راسك. بليده ولات هكذا. انا بليده لعبت فيها في 2004، كنا ديبلاسي بالكوستيمات، ماشي هكذا. صح. كانت صح professionnel، صح. كي نقول لك تروح ب survêt تولي ب survêt، ما كانتش هكا باش تطلع تلعب. حنا قالوا لنا زعما كنت انا وربيع، قالوا لنا كون طلعتوا seniors، طلعنا من تشاكا نمشيو حتى البيرو تاع الزعيم يسينينا ال contrat، ما كان لا دراهم لا والو، mais plaisir تاعك تلعب في ال seniors في l'USMB. Bien sûr، كي تكون équipe. مشاكل دوكا ولاو les pages هادو ولاو كذا، وكاين des joueurs راك تعرف الله يهديهم، هما اللي يتهموك هكذا، يتهموا صحابهم، يتهموا كذا. نزيد لك سؤال دوك، نشوف ولا نكونوا في الراي كيف كيف ولا لا. Est-ce que ما تشوفش ال départ تاع الزعيم من بليده هو اللي خلى بليده تدخل في مشاكل كبار؟ Départ تاعو شوف كان مليح وماشي مليح، parce que هو تحب ولا تكره le nom تاع الزعيم مثل l'USMB بالحاره. هي كانت هذيك الضربة تاع l'équipe nationale، كانت تسيفي في تشاكر وبليده خرجوها. وقت تعرف الناس كاع ماشي كاع كمالوا لله، فالزعيم كان صح عنده، صح عنده صوالح ماشي ملاح. انا نهضرها normal، كان يحقر شي des joueurs كي كانت ال contrat كانت كذا، ايه كان يحقر شي des joueurs كي كانت ال contrat كانت كذا الاخر، بصح كان زعما في خدمته صح professionnel خويا. تزيد ميزان، تزيد ميزان ينحي لك دراهم، تدي contestation تنحي لك دراهم. الزعيم ما كاش. انا خاطر خويا ركبته في البيس، وهذاك النهار مات supporter، الى الناس تعرفها كاع 5 juillet، مات supporter تاع بليده، صارت tapage برا. خويا كان صغير، قلت له خرجوني غير برا l'autoroute وانا نكمل وحدي، قال لي معليش السيد، وصلوها للزعيم، الزعيم نحى لي prime تاع normal. هذاك الوقت تقبل، كانت الناس كاع كيف كيف، كاع سواسية ماشي. صح كي تجي تشوف مع الزعيم شغل jamais لحقت وين لحقت بليده دوكا. صح فيه les qualités وفيه les défauts. انا je pense الجمهور تاع بليده كان يحوس على les titres، parce que مليح يكون عندك un président يمانتونيك في première division ما تحبطش، mais بصح الناس تولي تطمع، تولي تحوس plus gros، تسمى les titres. بليده وين طاحت؟ بليده وين طاحت؟ كانت ريسيفي في حجوط هذاك العام، طاول stade l'équipe nationale ريسيفات. انا بليده لعبت لهم في شلف، لعبت لهم في حجوط، لعبت لهم في موزايا، او فاهم مش فاهم، لعبنا لهم في موزايا، تفهم logique. موزايا. 0-0. انا بالي دابا match nul صح. ايه. كي كنا انا ما لعبت لهم كاع في بليده، لعبت لهم ماتش واحد في عنابه تشاكر quatre fois، انا لعب لهم برا على بليده. هذيك هي اللي اثرت شوية على الزعيم. صح. قول لي الهادي، انت لعبت في عده انديه، لعبت في بليده، لعبت في سعيده، لعبت في عنابه، في بلعباس، في ال CRB، في الخروب. انا عارفوا problème في الجزائر المستحقات. Est-ce que في les équipes هذوما كاينه وحده منهم اللي ديت المستحقات تاعك كامل؟ ما شكيتش. شوف، ديت خطره واحدة في بليده، راني طلعنا هذيك 2014، هذاك العام خلصنا صح 10 mois، à part الاخرين تخلص كيما نقولوا 3 mois، 4 mois، ما تزيدش. خلاص. انا نتفكر من 2010، من 2016 وقيله ما توشيش وقيله 70 مليون. خلاص، دوك الدراهم راحوا هذوك تاع، والله يا رمزي انا من 2016 وانا نسال بليده، كل عام نسمح لهم. انا كي بنا قلبي خلاصو، نقص نقص، مازال ما ديتش. انا نقص بصح مازال ما ديتش. بصح الهادي عندك contrat professionnel؟ عندي contrat، لا لا، عندي contrat، عندي litige، عندي décision، عندي كلش، ايه، دافع وكلش، لا. صح، ما تديش بال décision، ما تديش. لا لا، هي المستحق تكون contrat professionnel، فاهم؟ نعم. تما تدي كي تكون contrat ما صافي. تخافش. صافي، saison وحده في حياتك اللي ديت دراهمك toute la saison؟ خطره واحده، قلت لك كان président دويدن، انا ما نشهدش، انا نهضر الحق. كان دويدن président، خلصنا 10 mois رمزي، والله غير 10 شهور و les primes كاع. الماتش تالي صرا ماتش تالي، عطاولو motivation باش نشدو مديه، هذيك l'affaire تاع مديه، عطاولو دوكا motivation، لازم تشد مديه باش ما وتطلع طلعه تاجنات وغيليزان. عطاونا prime، دوكا عطاونا prime باش نربحو، درنا match nul ودينا prime، دوكا هذه normal. ثم صراو المشاكل ثم، هذاك العام صراو المشاكل 2015، 2014، 2015. إيه، معانا من البرج، انا كنت في البرج. ايه، parce que بليده ما عطاش الماتش للبرج، الا تشفى رمزي، لعبنا معاكم، درنا 1-1. على بالي. في براكمي. اه صح. ماركا لي بيكير coup franc، انا كنت gardien كاع في الماتش. صح، c'est vrai. هي شي كاع بعثوا لي les questions ونكملوهم. قول لي الهادي، اعطيني pour toi القدوة تاعك ولا احسن حارس في الجزائر ولا في اوروبا اللي تحبه. حنيشات. ولا جابها فوزي. مريض نتايا، انا نعرف واضح. اسمع، هذا واضح، هذا واضح، اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله غير grand gardien. هذا غم روحو كي قعد في البليده ما بدلش. علاه ما بدلش من بليده؟ Parce que يحب l'équipe، هذا ما كان، يحب بليده، هذا ما كان. Ça veut pas dire بلي قعد بليده ماشي grand club، ولا كان قادر يروح بعيد، كان قادر يلعب في تونس ولا في المغرب والله. صح، لا صح. وفي l'étranger شكون؟ في l'étranger؟ بوفون. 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 خلوني نهضر يا رب، راكم عاود. يا فوتي، خلينا ال invité ومن بعد انت ساهل، انت نديروا لك حصة وحده. فليتري. Invité، invité. Invité، invité. ما يستحق هذا، يستحق retard. لا غير ضربة، ضربة، كملوا. ضربة. قول لي يا الهادي، انت كحارس مرمى راك تعرف ال gardien toujours يحب تكون عنده une bonne défense. في كاع les équipes اللي لعبت بهم، شكون هما في la couverture les meilleurs arrières centraux اللي لعبت معاهم؟ كاين بزاف، شوف، كاين العفاوي، بدران، les anciens، نجبد لك les anciens. اجبد. اللي لعبت اجبد. معاهم انت. لعبت معاهم. انا لعبت بكري، كان يلعب معايا 10 وقالول ورزقي عمروش في ال centre، يقولوا لي ما تخرجش في les centres، والله ما نخرج في يا إما. ال centre. مع قالوا ديس خويا عمروش، الله يبارك فيهم. ايه، كان رزقي الله يبارك، والله ما تخرج معاه في في ال centre. ثلاثة internationaux. واضح واضح يا واضح يا واضح، راك سابق الضربيه هذيك التنتي ولا وشنو؟ Noir et blanc، نلعب la Juve. خدير يا خدير. اذا نكملوا، تقريبا نكملوا فوضي، خلينا نكملوا. اعطيني افضل احسن مهاجم لعبت معاه، ماشي في ال championnat، لعبت معاه انت، pour toi meilleur attaquant. خرخاش. ها. ايما. آه. كاين رمزي، كاين ربيح، بلا زواني. بوبكر. Oui. يا بلا زواني dégage عليه سيمات، ما تخافش، او يعرفوا حسين. والله ما تخاف، oui. والله يدي عنده double. انا لعبنا les attaquants هذو تاع دوكا شو خرخاش. احتراماتنا. خرخاش، اه، même خرخاش. كان لا معايا علي مصابيح، لعب معنا فريد طويل. Oui. شهلول، لعب معك شهلول، non؟ لعب معايا شهلول، إيتزينغا. مهداوي فيسبا. مهداوي les attaquants زنزله نقصوا دوكا les attaquants ما كاش دوكا غير يجروا. نهار صح. قول لي خو انا قالوا لي تسيبورتي فلورو، ما قالوا لي تسيبورتي جوفنتيس. باينة. هذا وين هضرها، هذا وين صح. هضرها. قول لي شكون قالها، شكون اللي بيع لي؟ رمزي باينة. باينة فاقلو direct. قول لي عندك انت احسن جمهور في الجزائر بدون مجاملة بدون عاطفة. لا بليده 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 باين باين parce que بلادو يا خو. بدون عاطفة. الشتيله الشتيله قولوا الشتيله. بدون عاطفة. انا يقدر يقول لي type واحد اخرى. شوف كاين، شوف هما كاينين بزاف، انا اللي عجبوني يا شوف بليده باينة، كاين حراش يعجبوني، كاين مولوديه اللي سخونين نحسهم، والاخرين انا جاب لي ربي كاين des équipes تاع résultats. حنا في الجزائر les supporters نقصوا دوكا ماهمش كيما كانوا بكري، صح كانوا دوكا تاع résultats. راني نشوف فيها ربح deux matchs trois matchs يجوا، اخسر trois matchs كذا ما يجوش، هاي هكذا العقلية. ما عندناش les supporters اللي fidèles كيما كانوا بكري. انا بكري نلعبوا contre مولوديه كل ما نبولهم نطلع نطردك الحراش، والله كل ما نبولهم نطلع. انا من يشفى انا خالي حاتم لعب ثما، حسين تعرفوا حاكم زان قاعد بيا محمد هاني انا كي حكيم كي كمال في زوج، كمال وحكيم. خوالك اسمع هذوك خوالك خوالك هذوك قول والله كيف قلنا والله ما على بالي. انا لعبت contre عليهم في زوج بصح حكيم يا خو اسمح لي يا خو poteau ما تجوزلوش والله العظيم يا خو. الاخر الكبير لعبت لحقت عليه واحد deux saisons trois saisons. كيف انا وياك فوديل. انا شافي لا فوديل انا ربحتو بليده في بليده لعبت دو championnat في الشتاء. ماركيت لهم deuxième but. نعيط لك يا محمد. لا لا وطلقها من جد. طلقها محمد. قالوا له بعت الماتش من بكري يقولوا لي قال بعت الماتش. لما محمد هذاك الماتش قالوا له محمد ما لا مسكين grand gardien. كما في الشتاء لا غالب كما طلقها الشتاء بصح يا خو بالك البالون شحال كان يوزن تما 5 كيلو يا خو. تما حصلوا فيه 5 كيلو تحكمها تطلقها. هذاك الماتش حصلوا فيه. ها؟ وباك انت عندك même الاخر والله العظيم عندك كاع المواصفات ديالو تاع حنيشات اقسم بالله كي نشوفو. لعبت معاه ال plaisir تاعي خلاص كي لعبت معاه c'est bon. عباك كان يونطريني معايا ما نونطرينيش تبقى نشوف فيه قسما بالله يا فوضي. شفت رجليه les deux pieds كيفاش خدم بهم. بصح الشلاطي تاعو تاع gardien يا حسين برجليه ناقص. بصح كان عبالك كان سرباح يدير لهم هذيك تاع publicitaire هذيك اللي يحطوها في côté. الله يرحمه والله مهدي سرباح الله يرحمه والله غير كان فوقها يبلونجي فوقها عباك تخلع والله يونطرينيه فوقها. غير انا كنت ما نامنش، انا كان يعجبني هو وكان عاصمي وكان بن سحنون، هذو trois gardiens كنت نموت عليهم. oui كاين gardien ثاني، كاين gardien ثاني تاع بليده نسيتو ثاني صمادي. ايه محمد تربيت معاه، محمد لعبت معاه 6 سنين انا. نسيتو جبتهم كاع من الصباح جبت فيهم نسيت صمادي. شوف عندها سمانه تلاقيت بها اونطرينور بومرداس. محمد صاحبي محمد entraîneur entraîneur. ايه entraîneur شاد بومرداس. اسمع صمادي normalement وليد برج ملاين. لا بومرداس لعب في برج ملاين. بومرداس.